السلام عليكم البنات، كي دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده. مرحبا بكم في قناتي يوميات ناديه. اليوم فلوق جديد ونهار جديد، بغينا نمشيو للبحر ان شاء الله. بغيت نشارك معكم هذا النهار. في البدايه بغيت نهنئكم بمناسبه السنه الجديده، السنه الهجريه الجديده. كل عام وانتم بخير ان شاء الله، سنة سعيدة وكل عام وانتم بخير يا رب العالمين. تابعوا معايا هذا النهار. البنات جينا لهذا البحر سميتو بحر وماقجمار، بعيد شويه على الحسيمه. كيجي قريب لتلايوسف. تلايوسف هي الهي. صغير ولكن زوين ما شاء الله، ما كيكونش عامر بالناس. ثما ثما ريفيا عقيلة سنة ممكنة بالحسيمة.
سيدي تلايوسف. هذا مزيان ماشي سبحان وكستيرين شي ولا بزاف. هاكا نقول شويتين بيستا خيضان ولكن معليش شي تعجبني اذا صغار بحايا لانه ندك شويتين لا مارش خيضان نقول كي جبولات تارين هكا لا وينوض وكازينو زهورن كمان نشتن كاروت سواقكم دا بريدة مستعمر الزوجة تشاكما كيدير روعان المكان أول مرة السوارق صدري فيه الزغايث ميري فيه عندنا اثنين هذا يسجن الفواح الطبيعة يستحمق ما شاء الله. كان يجمع جن الجبولات ضربها نتمنىكم يعجبكم كان بعد يثميري فيا نتهنى اشكم بمناسبة حلول السنة الهجرية الجديدة. سنة هجرية سعيدة إن شاء الله. تعيد ما تعاودام الصحة درهنا كل شيء نتمنى إن شاء الله يتحقق يا رب العالمين. السلم ذا الأمان يا رب العالمين. متمنيات منكم إن شاء الله نتحقق في العام يا رب العالمين. إن شاء الله يرفع ربي خنا الوباء يا ربي. أنا أعيش في السعادة الهناء مخبر يا رب العالمين. قارب بحال وماقجمار صحاب الحسيمة غاد السنن خصوصا يتسوريان ايثما يتسوريان وسنا اذا قندين الجيرانينو كلشي تسندهم كان نكسلو دو امكانه نبيعهم. شوفوا البنات لقينا العافيه ديال البحر قنديل البحر هما جبدوها كاينين بزاف منهم في البحر هذا العام. واحد قنديل البحر كيزولهم راجلي فيرميهم هنايا. قناة العافية نربحها في المازيغ هذا القنديل هنا الخطر. يلا شمي قسمتي بنادم نقاتنتها الله يستر عافيتني القرنت هاتشمي تقسي بنادم الخطر ربما تاوي سكتة قلبي الله يحفظ يا بنادم. هذا ولدي محمد امين